السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا فيديو موجه لسمر، خويا سمر، باش نقولوا لك اللي نحن معاك بكبير بصغير، مشهورين ماناش مشهورين، رابورات، مواطنين، كبار، صغار، الكلنا معاك والكلنا، وربي ان شاء الله يخلص وحدك، وربي ان شاء الله معناها تتعداه الغسرة هذيا، وربي ان شاء الله يبعد عليك الناس هذاك الكلام عليك في الكلمات الخايبة. برشا ناس وبرشا عباد قالوا اللي هو معناتها يبيع في المخدرات. نحن نقولوا نحن ما وصلتناش خبرك، وصلت اللي انت صحيح استهلكت بعض من مادة المخدرات. ان شاء الله ربي معناتها يخلص وحلك، ان شاء الله ربي يخلص وحلك، ان شاء الله ربي معناتها يكون معاك، على خاطر بالرسمي، على خاطر سمارة انت راك اللي حييت معناتها الراب في تونس، واللي معناتها جددت الراب في تونس انت وسنفارة. سنفارة قال في فيديو، قال سمارة باللي نتعارك معاه، باللي معناتها باللي نسبوا بعضنا، باللي كذا، يبقى خويا ويبقى صاحبي، يبقى ولد حومتي، ويبقى معناتها ما نتخلاش عليه جبل هاني. انا واقف معاك، وسمارة واقف معاك، والكل، والرابرات الكل، والمغنيين الكل، كبار وصغار، والشعب الكل واقف معاك يا سمارة. وربي ان شاء الله يخلص وحلك، وربي ان شاء الله معناتها وربي ان شاء الله يكون في عونك. وكل العباد اللي قالت ما نعرفوش وقالت ما نحبش نعرفو، هذاك الكل راهي تكره، هذاك الكل راهو حسد وبغض. ربي يهديهم، وربي يهدي زاد المرأة اللي كانت لك سبب باش تدخل الحبس، وربي ان شاء الله يهديها، وربي ان شاء الله يهدي اي مواطن كان ليك معناتها كان سبب باش تدخل انت للحبس. انت سمارة نعرفوك معناتها rappeur نظيف، rappeur معناتها عاقل، rappeur متربي، rappeur عمرك ما وجعت حد، rappeur عمرك ما سبيت حد، rappeur عمرك معناتها ما كنت معناتها انت معناتها ما كنت انت عمرك ما كنت حاجز معناتها لاصحابك باش يطلعوا، باش يقدموا، باش انت ديما كنت تدافع مع اصحابك، كنت تدافع عليهم، كنت معاهم، كنت معناتها سند لهم. وخويا سمارة معناتها هاو معناتها الحكم معناتها المحكمة نتاعك جاية على قريب. ان شاء الله ربي معناتها يكون في عونك، وان شاء الله ربي معناتها يكون معاك، وان شاء الله ونحن الكل معاك يا سمارة، معناتها بفيديوهاتنا، ب partage نا، بكل شيء، بكومنتاتنا، ديما معاك نحن يا سمارة. خويا سمارة، ربي ان شاء الله يخلص وحلك، ربي ان شاء الله يحميك، ربي ان شاء الله يسترك. نحن ديما معاك باش نبقى معاك لاخر نهار في حياتك. خويا سمارة، ربي معاك، وربي ان شاء الله يكون في عونك.